السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا أهلا وسهلا بكم. استكمالا للفيديو اللي احنا كنا عملناه قبل كده عن أهم الأسئلة اللي بتتقال في مجال المقابلات. كان أحد الزملاء اقترح عليا فكرة إنه ممكن أسئلة برضو في مجال المعدات المتحركة. ليه ما نعملش عنها يعني حلقة تمثل لإضافة للحلقة اللي فاتت، وتبقى كأنها الجزء التاني منها يعني. فقلت خلاص مفيش مشكلة، ممكن نعمل برضو فيديو كده صغير عن أسئلة المقابلات عن الهيدروليك برضو الخاص بالمعدات المتحركة. وخلينا ناخد جزء كده محدد من هذه دائرة المعدات عموما اللي بتشترك في معظم الدوائر أو في معظم المعدات كلها، وهي وحدة الهيدروستاتيك ترانسميشن يونت، اللي هي المسؤولة عن الجر أو النقل للمعدة وتحريكها من مكان لآخر. خلونا ناخد فكرة كده للي برضو ما عندوش فكرة عن الجزء ده أو الموجود فين في دايرة الهيدروليك في المعدات، ونعرف إيه الأسئلة وطبيعتها اللي بتيجي عليها. تمام كده، تعالوا كده معايا بصوا. ادي اللودر كان اسمه هيدراماك، ده لودر امريكي كان بيتجمع في مصر هنا لصالح البلديات او المحليات، وبعدين حصل مشكلة في الشركة الامريكية بره انه توقف عن يعني الشركة توقفت عن العمل، فبدأنا هنا نجمع هذا اللودر في مصر اللي هو اسمه اي جي ماك 80. المحرك الديزل اللي راكب عليه كان 80 حصان من شركة جون دير. فاللودر زي ما انتم شايفين الحركات الأساسية فيه ايه؟ حركة المشي لقدام والورا، وحركة الباكت اللي هي حركتين عبارة عن التلت بتاعته اللي هي تقلب الحلة فوق وتحت، والحركة التانية بتاعت الليفتنج اللي هي ترفع الحلة أو الباكت بتاعته وترفعها وتنزل. دي بتشتغل بجير بامب واحدة طالعة على دايركشن كنترول بيغذي الباكت ديت والسلندرات بتاعتها. واما الهيدروستاتيك يونت اللي هي بقى عبارة عن مضخة مرحلتين، مرحلة بتشغل موتور والتانية بتشغل الموتور التاني. تمام كده، دي باختصار الفكرة الأساسية فيها. ايه دي بقى وايه الأسئلة اللي عليها؟ تعالوا هنشوف مجموعة من الأسئلة هي اللي بتلخص لينا دائرة الهيدروستاتيك ترانسميشن سيركت بتشتغل ازاي وايه تفاصيل بتاعة أدائها. نبص كده عليها، ماشي الحال. تعالوا، كان أول سؤال بيقول ايه؟ تعالى كده. Are hydrostatic unit hydrostatic transmission unit open loop ولا closed loop system؟ ايه الفرق بين الاوبن لوب الاول والكلوزد لوب؟ احنا قلنا قبل كده ان الاوبن لوب هي دايره البامب فيها بتسحب من الخزان وتضخ على السيستم، واللي راجع بيرجع على الخزان مره تانية. دي دايره اوبن لوب، لا علاقه بين خط السحب وخط الراجع. تمام كده. اما الكلوزد لوب فاللي خارج من البامب رايح للاكتويتر اللي هو مثلا الموتور الهيدروليك موتور، واللي خارج من الموتور راجع تاني على مين؟ على البامب. يبقى دي الإجابة على الجزء الأولاني. هل الدائرة اوبن لوب ولا كلوزد لوب؟ لا، هي كلوزد لوب. خلاص، ده كده السؤال الأول. ندخل في السؤال الثاني على طول. السؤال الثاني كان بيقول هل الهيدروليك بامبس in hydrostatic unit fixed displacement or variable displacement؟ هل هي بقى فيكسد كده لو هي كلوزد برضه، بس هل هي فيكسد؟ الحقيقة مش فيكسد، هي variable displacement. هي variable displacement pump. هو بيسأل are hydraulic pumps in hydrostatic transmission unit هل هي فيكسد ولا فاريبل؟ لا، هي فيكسد فاريبل ديسبليسمنت. فاحنا المفترض ده سؤال او اسئله للي عارف الموضوع بس عايز يلم القصه كده على بعضها عشان لما يدخل يبقى ذهنه مترتب صح يعني. يبقى معنى كده انه هي فاريبل عشان تقدر تديني رينج كبير من السرعات اقدر اتحكم بيه، وليست زي دائره الفيكسد ديسبليسمنت اللي هي محدده بسرعه محدده بتاعه البامب، وعايز اعمل كنترول ما اعرفش بقى اعمل كنترول على السرعه غير ان اضطر بقى احط ثروتل ويبقى في عندي لوسز بقى في الدايره من الباور وخلافه يعني. تمام كده، ده السؤال الثاني ويبقى كده خلصناه. ننتقل الى السؤال الثالث اللي بيقول What is the type of hydraulic component used in hydrostatic transmission unit؟ يعني الوحدات اللي انا بتشتغل في دايرة الهيدروستاتيك دي هل هي جير ولا فان ولا بيستون؟ استنى كده،
احنا لسه متفقين دلوقتي ان اول حاجة انها variable، صح؟ قلنا انها variable، ده السؤال اللي فات. يبقى مبدئيا كده الجير داخل معانا، ارمي يا باشا خلاص على طول. طيب الفان بامب في نوعين منها، فيكسد وفاريبل، يبقى الفيكسد اركنها على جنب. البيستون فيها نوعين، فيكسد وفاريبل، كنسل الفيكسد. يبقى انا عندي بقى بتكلم على ايه؟ على الفاريبل فان والفاريبل بيستون تايب، مش كده؟ فالسؤال بقى، هل هي ممكن تبقى فان؟ اولا لا، ما بتبقاش فان في المعدات اللي هي البامب نفسها او الوحده اليونت نفسها، ما بتبقاش فان. ليه طيب ما بتبقاش فان؟ ليه؟ لما قلنا قبل كده جينا نتكلم على الافشنسي بتاعت المكونات اللي هي الجير والفان والبيستون تايب بامبس، لما جينا نتكلم عنهم قلنا ان الكفاءة بتاعتهم كانت عاملة ازاي. لقينا مثلا ان الكفاءة في الفان بامب حوالي 8 من 10 او 80% كفاءتها، في حين ان الجير اعلى شوية تعادل 85% الافشنسي بتاعتها. ثم البيستون هي اعلى منهم، فيبقى البيستون بامب تساوي حوالي 90 الى 95% الافشنسي بتاعتها. فيبقى انت كده عندك كفاءة عالية في الوحدات، لازم تبقى بتستخدمها في دائرة الهيدروستاتيك. طيب هنا السؤال الرابع بيقول هل في دائرة الهيدروستاتيك يونت ديت هل فيها تانك؟ Is there a hydraulic tank in hydrostatic transmission unit؟ هل فيها تانك؟ الإجابة، طب ناخد السؤال الخامس ونجاوب عليهم بقى مرة واحدة. How hydrostatic transmission circuit filled with oil؟ يعني مثلا الإجابة على طول على الجزء ده هي طبعا فيها تانك أكيد. وإزاي بيتملي؟ عن طريق إن في بامب اللي هي هيبقى بقى اسمها تشارجنج بامب. هذه البامب بتضخ فين؟ بتضخ في خط اللي هو الضغط المنخفض، اللو بريشر سايد، الجانب اللي ضغطه منخفض. طيب عشان أضمن إن وظيفة البامب ديت إنها مش مجرد انها بتملى كده وخلاص وتقفل على الخرطوم، لا ده انت لازم تملى وترفع الضغط بتاع هذا الخط عشان تضمن دايما ان هو محمل ومليان بالزيت. لحد كام معرفش، ده انا كده جاوبت على السؤال اللي هنا وخلاص على كده تمام. ننتقل الى السؤال اللي بعده السادس، وهو يقول الآتي: what are the specification of charging pump؟ ايه هي المواصفات بتاعت التشارجنج بامب اللي احنا شفناها من شوية؟ المواصفات بتاعتها يعني ايه المواصفات؟ طب احنا حطينا التشارج بامب ليه؟ خليني اقول لك باختصار كده. المفترض ان الايديال كيس انه الدايره تفضل شغاله، الفلو اللي طالع منها رايح للناحيه التانيه في الموتور، واللي خارج من الموتور راجع منه. لكن مع التشغيل بقى زي ما بقول لك كده بيبدا يحصل انترنال ليكج، تآكل بين الاجزاء المحتكه ببعضها، فيبدا الخلوص يزيد، فتبدا التهريبات والتسريبات تزيد. يعني معناها انه مش طالع للسيستم كميه المظبوطه او المطلوبه. طيب لحد امتى بقى هيفضل هذا الموضوع شغال؟ كل ما ينقص انا اعوض بزيت. قال لك لحد ما توصل الى الكفاءة الطبيعية اللي المفروض اليونت او الوحدات بتاعتك تشتغل عليه. ايه بقى الكفاءة الطبيعية؟ قال لك لحد 80% ده ماكسيمم. يبقى انت كده خلاص قفلت، ما ينفعش البامب بتعوض اكتر من كده. تمام. اذا البامب بتعوض لك، اللي هي التشارجنج بامب، دورها انها تعوض الفقد اللي بيحصل في هذه الدائرة نتيجة التآكل مع عملية التشغيل. تمام كده. طيب خلينا نكمل برضو السؤال السابع ونشوف ايه السؤال بيقول ايه. how to protect الهيدروستاتيك ترانسميشن سيركت from overload؟ ازاي تحمي دائرة الهيدروستاتيك ترانسميشن from الاوفرلود؟ سؤال، يعني ايه اوفرلود؟ اوفرلود يعني معناها حمل زيادة. طب والحمل الزيادة ده هيجي فين وعند مين؟ نفترض انه الموتور هو راكب عليه العجلة اللي بتلف، والعجلة دي قابلتها مثلا اتزنقت في حتة كده فيها صخور فراحت مكلبشاه. طب انا كده مدي للموتور زيت وبديهوله زيت بباور،
او ببريشر عالي عشان يلفوا، بس العجله زي ما بنقول دقره، يعني خلاص قفلت، ما فيش امكانيه تلف. فايه اللي هيحصل؟ تتخيل هيبدا الزيت يرتفع ضغطه، وممكن يؤدي لانفجار في الخرطوم، يؤدي الى انفجار في اي وصله، وينهار السيستم، مش كده؟ ففي الحالة دي بقى نعمل ايه؟ ان انا احط اوفرلود. عشان اعالج الاوفرلود لازم احط ايه؟ هحط الهاي بريشر ريليف فالف، احطه في المسار ما بين المضخة والهيدروستاتيك موتور، عشان ولازم يبقى واصل برضو الراجع بتاعه واصل الى الخط بتاع اللو بريشر سايد. خلصنا لحد 7 اسئلة، فاحنا نكمل مع بعض بقية الاسئلة تباعا، ونشوف السؤال الثامن بيقول ايه ونجاوب عليه. ماشي الحال؟ يلا بينا. بيقول لك how to keep hydrostatic transmission circuit cooled. يعني ازاي تحافظ عليها باردة. طيب خلينا نقول يعني ايه باردة. طب هي ايه اللي كان بيسخنها عشان نقول هي تبقى ازاي نحافظ عليها باردة؟ اولا خلي بالك انت عندك مصدر رئيسي للحرارة كأنه سخان يعني، خلاص. هذا السخان اللي شغال في الدايرة هو عبارة عن ايه؟ التشارجنج بامب. ليه؟ لانه فاكرين الباور بتساوي ايه؟ احنا قلنا الباور بتساوي البي في كيو على 600 يطلع لك كيلو وات. الكيلو وات ده كل ما كان كبير، اذا ما كانش يوسفول او شغال في الدايرة، فهو على طول لوسس. ولوسس معناها ايه؟ هيت على طول جنريتد هتتولد في السيركت. ادي اول مصدر للحراره. تاني حاجه، مش احنا عندنا الدايره اللي شغاله فوق بالهاي بريشر ريليف فالف، اللي هو كان بيعمل عمليه حمايه للدايره من الاوفرلود. طبعا دي سخونه عاليه جدا كمان هتضاف الى رصيد الزيت اللي عمال يسخن في هذه الدائره. يبقى معنى كده بالإضافة بقى كمان لنقطة تانية، وهي أن دائرة المعدات اللي هي الكلوزد سيركت في الغالب التانك بتاعها بيبقى تانك صغير ومحدود، ما بيبقاش كبير. فكل الأسباب دي بتؤدي إلى رفع درجة الحرارة. ففي الآخر يبقى أنت عايز توصل لإيه؟ أوصل إن أنا أركب كولر في هذه الدائرة. يبقى عشان أحل مشكلة الحرارة يبقى لازم أركب كولر. ماشي الحال؟ يبقى دي كلها إجابة على السؤال رقم 8. إن إحنا بنستخدم كولر عشان يعمل تبريد للدائرة. ننتقل إلى السؤال رقم 9. والسؤال رقم 9 بيقول لك how to protect hydrostatic transmission circuit from overrunning. إزاي تحميها من الأوفر. هو حد يقول لي ما إحنا لسه مجاوبين عليه؟ لا يا حبيبي. هذا الاوفر راننج معناها ايه بقى؟ معناها العملية العكسية للاوفرلود. يعني ايه؟ حد فاكر الاوفرلود هو ايه؟ الموتور بيدور وبيدور العجلة، فالعجلة قابلت حمل راح مكلبشة وقفها عن الدوران، فبالتالي الضغط في الخط اللي جاي يغذي الموتور عشان يكمل دوران وقف الموتور، فالخط ده ارتفع ضغطه بشكل كبير قوي. عشان ما يحصلوش انفجار ركبنا الهاي بريشر ريليف فالف. امال ايه بقى الهاي او الاوفر راننج ده؟ معناه ايه؟ معناها ان بدل ما العجله وهي بتدور وليكن مثلا بيدخل لها 100 لتر، فبتديني 100 ار بي ام. طيب حلو كده. طيب فجأة حصل سليبنج، اتزحلقت او بقت بتجري خلاص، او حاجة بتجبرها على انها تلف بسرعة كبيرة، فتكون النتيجة انها وهي برضو داخل لها ال 100 لتر هم بس بتلف بدل ال 100 ار بي ام تلف 150 ار بي ام، يعني سرعة كبيرة. طب ما ده معناها انه في فلو ريت دخلها كتير. طب هو ما دخلهاش فلو ريت كبير لان البامب ثابت، او يعني مديها نفس القيمة بتاعت الازاحة بتاعتها. هيحصل ان الخط بتاع اللو بريشر هيتملي بزيت مضغوط او ضغطه عالي. يبقى في هذه الحالة لازم أأمن المنطقة ديت من قصة الأوفر راننج ده، اللي هو هيخلي المحرك يجري بسرعة فيديني كمية زيت في المنطقة المحصورة في اللو سايد أو اللو بريشر سايد، وبالتالي يعمل لي عملية ارتفاع شديد في الضغط في هذه المنطقة، فيأثر لي على اللو بريشر ريليف فالف ولا يأثر على التشارجنج بامب،
فيعمل لك مشكلة في الدائرة في هذه الناحية. يبقى تتوقع بقى الحل اعمل ايه؟ ايوه برافو عليك، هو ده اللي تشيك فالف ده عشان يمنع الاوفر راننج او حاله الاوفر راننج، اللي هو ان يروح داخل لي زيت ببريشر كبير نتيجه الحركه الغير محسوبه دي في على البامب بتاعت التشارجنج او على السكه بتاعت اللو بريشر ريليفر. تمام كده؟ تمام كده. طيب لحد كده نقف ولا نكمل؟ اوعى تكونوا زهقتوا. طب خلينا نكمل الحتة دي. ناخد السؤال رقم 10. السؤال رقم 10 بيقول How to keep hydrostatic transmission circuit clean. طبعا لما اقول كلين يعني نظيفة، يعني معناها ان انا هستخدم ايه؟ فلاتر في الدايرة. طب السؤال الفلتر ايه نوعه ويركب فين؟ هنا انا ما عنديش يعني حرية في الحركة ان انا اركب فلتر هنا او هنا، هي كلها منطقتين اساسيتين. يا اما عند التشارجنج، هي التشارجنج بامب السحب اللي بدخله لها، يبقى في هذه الحالة الفلتر بتاع خط السحب خلي بالك انه لازم يبقى الفتحات بتاعته الميشنج بتاعته لا تقل عن 150 مايكرون. ليه؟ عشان ما تعملش خنق مع الدوران. يبقى ده ناحية السحب. لو هتركب سترينر بيسموه سترينر يعني، ففي الحالة دي يبقى في حدود ال 150 مايكرون الفلتر بتاع السحب. لو هتركب واحد كمان عشان هو ده بقى اللي هيبقى الأساسي، أركبه بعد التشارجنج بامب، وهو هيبقى في الحالة دي اللي هو من 3 أو 5 إلى 10 مايكرون، ما يزيدش عن كده. ليه؟ عشان هو ده اللي هيعمل التنقية الفعلية والحقيقية لدايرة الهيدروليك أو دايرة الهيدروستاتيك كلها. ماشي الحال؟ برضو لحد كده خلصنا الجزء ده بتاع السؤال العاشر. خلينا ندخل ونكمل كله مرة واحدة. السؤال 11 بيقول How to make hydrostatic transmission circuit reversible operation. يعني ايه بقى؟ يعني ازاي تخلي دايرة الهيدروليك بتاعت الهيدروستاتيك ريفرسبل، يعني الف البامب تطلع الزيت كده فتغذي الموتور تخليه مثلا يلف يمين، يعني معناها المعدة تطلع لقدام، او تقلب الاتجاه فتغذي من تحت وتخلي الموتور يلف العكس، فيبقى في الحالة دي الدايرة هتطلع تلف العجلة شمال، يعني معناها ترجع لورا مثلا. فالسؤال هنا ازاي بقى يتم هذا الكلام؟ نعمله ازاي؟ ايوه في هذه الحالة انا كل اللي هعمله، كل اللي بنرسمه كل مرة، ان باجي على البامب واقوم راسم الخطين عاملين كده اهو. برسم البامب عاملة كده، يعني خلينا على جنب هنا اهي، برسم البامب عاملة كده بس خلاص واطلع بيها. طب المرة التانية بقى واروح طبعا هنا للهيدرو موتور اهو كده، واجي اخد الراجع وارجع بيه. المرة دي بقى هخلي البامب تبقى عاملة كده. طيب والموتور هيبقى عامل كده هو كمان. طب يا فرحتي ما احنا عملنا كده، وبعدين فين بقى القصة اللي حكيناها دي كلها؟ انت عندك بقى هاي بريشر ريليف فالف كان عامل كده في الحتة دي صح؟ طيب اهو ادي حاجة هتضطر بقى تعمل ايه؟ واحد تاني اخوه عشان يبقى شغال العكس، مش كده؟ هنا ورايح انا بس بقول لك الفكرة يعني. طيب والتشارجنج بامب اللي كانت بتغذي خط اللو بريشر في الدايرة دي ما بتغذيش الهاي بريشر، كده الاتنين بقوا هاي بريشر لاين، يعني ممكن يبقى فوق هاي بريشر وممكن يبقى تحت هاي بريشر. بقت مشكلة اعملها ازاي دي؟ مش كده؟ في هذه الحالة وطبعا لسه الكولر ولسه الفلتر ولسه الكيس درين بتاع البامب وبتاع الموتور، اجمعهم ازاي؟ قال لك بقى تعالى نتفرج على الشغل بقى على تقيل. يلا يا معلم استعد بقى وقابل يا بص يا سيدي، ادي الدايره اهي، ادي البامب اهي بتاعت الهيدروستاتيك الاساسيه، وادي الموتور يعني باي دايركشنال بقى بيدور في الاتجاهين، والبامب بتشتغل في الاتجاهين. طيب لحد كده ماشي الحال. لو مشينا ادي الدايره اهي، ده الهاي بريشر ريليف فالف من الناحيه، لو ده الهاي بريشر لاين وده البريشر لاين اللي هو الهاي بريشر ريليف فالف، اللي هو لو اشتغل الزيت من الخط الضغط المرتفع بقى الناحية التانية. طب الحمد لله تمام. ايه تاني؟ تعالى كده بالراحة نطلع بره الكركبة دي.
ادي البامب اللي تشارجنج بامب، ادي فلتر السحب قبلها اللي هو اللي اسمه سترينر رقم 7، وطالع بعدها على فلتر اللي هو رقم 8. ويبقى كده الحمد لله كمان برضو ادي اللي تشارجنج بامب. يتبقى عندي الكولر ويتبقى عندي الريليف بتاع اللو بريشر. طب استنى كده، اديني ماشي اهو. ادي في سكتين، طريق الندامة وطريق السلامة. تعالى كده بالراحة، طريق التشيك فالف وطريق اللي رايح للريليف فالف. وهنا خلي بالك ده كمان اللي تشيك فالف للناحية التانية. يبقى معنى كده افهم من كده ايه؟ ان التشارج بامب يا اما هتغذي الخط ده يا اما هتغذي الخط اللي هنا ده، لو كان ايهما اللي هو ضغطه مش مرتفع. تمام. طيب الكولر بقى، الكولر اهو نمسك كده الكولر، هتلاقي بقى اللي خارج من الريليف فالف. طبعا هنا لو الضغط بتاع الدايره زي ما انت شايف، ممكن اللي تشارج بامب لو الدائره وقفت او مورت، يبقى على طول الفلو بتاع اللي تشارج بامب يجي يعدي من الريليف رقم كام؟ 6. يروح فين؟ او بص بقى، ماشي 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 ماشي، رايح على الكولر هنا. طيب والدرين بتاع البامب رايح على الكولر، هو كمان متجمع في النقطة دي مع اللي جاي من الريليف ورايح على الكولر. طب والدرين كمان بتاع الموتور، ايوه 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 اهو ماشي، بص لحد ما جه النقطة دي وراح داخل معاهم كمان، وبقى التلاتة هم متجمعين يعني عند الكولر وداخلين على الخزان مرة تانية. فبقى دي كده ازاي نخلي الدائرة ريفرسابل في التشغيل بتاعها. ماشي الحال. ويبقى كده جاوبنا على السؤال رقم 11. خلينا ندخل على السؤال رقم 12 ناخده بالمرة، وانتوا حرين بقى تطول معاكم زي ما تطول، المهم انتوا ايه استحملوا بس. تمام. طيب يلا ندخل بقى على السؤال. خلي بالك كده، احنا بقى ايه اتفقنا مرة لما شغل من الناحية الأمامية يبقى الموتور هيلف العكس، هيلف يمين. لو عكسنا الاتجاه هيلف الموتور شمال. إذا جاوبنا على السؤال بتاع الدايرة إنها تبقى ريفرسبل، تشتغل في الاتجاهين. ماشي الحال. تعالوا نكمل السؤال رقم 12 ونشوف. بيقول لي what is the function of shuttle valve. ايه shuttle valve ده يعني ايه؟ وايه وظيفته ده في الدايرة؟ ما احنا خلينا خلاص الدايرة بقت كلها مية مية وشغالة. تعالى كده نشوفها فيها ايه يعني. فيها ايه؟ حد يقول لي. استنى كده، احنا في حاجة مخدناش بالنا منها. مش فاكر لما كنا بنعمل في اوائل الدوائر واحنا شغالين في السيستم بتاعنا كانت الدايرة بتشتغل ازاي؟ كنا بنقول الهاي بريشر سايد، الناحية اللي فيها الضغط عالي، كانت ديت هي اللي بتبقى مضغوطة بالضغط العالي. ما اكيد يعني، ما هي ضغط عالي بسيطة يعني، هي حاجة تانية. المشكلة بقى كانت فين؟ في اللو بريشر سايد، الناحية اللي فيها ضغط منخفض. كنت باخد الضغط المنخفض اللي جاي من الموتور، لو تفتكروا كنت بعديه على مين؟ على الريليف، ويطلعوا فيعملوا ايه؟ يشموا نفسهم كده ويدخلوا في الكولر، يعني سواء يعدوا على الكولر او يدخلوا على التانك قبل ما نحط الكولر، يشموا نفسهم شوية يرتاحوا، وبعدين يطلعوا بعد كده في الدايرة مرة تانية. فكانوا بيعملوا عملية تبريد. السؤال بقى، هي فين القصة دي هنا؟ هي موجودة عندنا؟ هل خط اللو بريشر سايد ده اهو، لو ده الهاي بريشر هنا، الحتة دي هنا الهاي بريشر زي ما شفناها من شوية. طب اللو بريشر ايه ده مفيش حاجة، ده السكة مقفولة، ده هنا ريليف وهنا ريليف، وادي الخط رايح اهو على البامب. يعني معنى كده ان ما حصليش تبريد لخط اللو بريشر، او ناحية اللو بريشر سايد دي مش حاصل لها اي تبريد او تهدئة للحالة بتاعتها. يبقى في الحالة دي اعمل ايه؟ لو حطيت ريليف هنا، طب ما هو الريليف ده اللي هو برضه هيبقى لو بريشر، ما هو كان على لو بريشر ريليف فالف مظبوط على 15 بار. ده كده هيخلي الدايره الزيت يمشي منها ويعمل لي سيركيوليشن هنا وما يدخلش على البامب، ما يعديش هنا للمضخه. يبقى ايه المشكله هنا؟ احلها ازاي؟ والله مشكله يا اخي. عموما خلينا كده نشوف الاختراع اللي الناس عملوه بره
ايه ونحاول نفهم ايه المعنى بتاعه. هذا هو الاختراع اللي بيسموه حاجة اسمها فلاشنج فالف، او ساعات يسموه شاتل فالف. شاتل يعني ايه؟ يعني مكوك. مكوك زي شاتل سبيس، مكوك الفضاء. ليه سموه مكوك؟ عشان دايما رايح جاي زي المكوك بتاع المكنة كده، بيسموه مكوك. كلمة شاتل يعني مكوك. خلاص. غير شات اوف. شات اوف ده اللي بيقفل، لا اللي هو المحبس، شات اوف فالف. لكن ده شاتل فالف واسمه مكتوب اهو. قال لك طب ايه مواصفاته؟ ده عبارة عن صمام، ده بقى بيبقى موجود في مؤخرة، في اخر جزء في البامب، الموتور، الهيدروليك موتور مع الريليف. لكن البامب بيبقى راكب فيها الجزء بتاع التشارجنج والريليف بتاعها، والاتنين تشيك في البامب. ده عبارة عن بلف 3 على 3، 3 بورد. ادي 1 2 3، يبقى 3 بورد على 3 اوضاع، يبقى 3 على 3. الوضع السنتر بتاعه كلوزد تايب، وبيشتغل بايه؟ باشارتين زيت. ادي اشاره زيت تحرك البلف ده، او يعني الاشاره دي تجيب الوضع ده، او الاشاره دي تجيب الوضع ده. اما الوضع السنتر يجي منين؟ يجي من الاتنين سبرينج اللي انت شايفهم. يبقى سبرينج سنتر كلوزد تايب، اللي هو وضع السنتر كلوزد، وبس كده. طيب تعالى بقى نشتغل كده ونشوف ايه اللي هيحصل في هذا السيناريو. اللي هيحصل ان انا هقوم اخلي الزيت يطلع من هنا تاني. يبقى ده الهاي بريشر سايد. خلاص، ده الهاي بريشر. طب لما يبقى ده الهاي بريشر، يبقى ايه اللي هيحصل هنا؟ النقطة دي هتروح زقة البلف ده كده لهنا. طيب يقوم الخط ده عامل ايه؟ يجي الوضع ده. فهرسمه لك الوضع كأنه جه هنا اهو. بص كده، يقوم الوضع ده رايح هنا، وده بقى مطبب خلاص زي ما هو. لما الزيت ضغط هنا اهو، ضغط على الجزء ده. طيب يبقى الزيت اللي هنا اتقفلت السكة بتاعته، مش هيتحرك اهو، اتقفلت السكة، مش هيعدي زيت. امال ايه اللي بيحصل؟ الزيت اللي راجع من الموتور جزء يروح للدايرة بتاعت البامب، وجزء تاني هيقوم طالع من الخط ده. يطلع بص بقى يروح فين؟ يا ابن اللئيمة، ده جابها بقى من حتة تانية. ده خد الزيت اللي راجع من هنا، وراح رايح بيه على اللو بريشر ريليف فالف من هنا. وقال لك بقى بالمرة هاتهولي هو كمان بالدريم بتاع الموتور، وعديلي يا ابني وروح لي على فين؟ ده راح كمان اهو على الكولر. يبقى عمل ايه؟ يبقى قدر يتحايل بهذا الشاتل فالف على الجزئية بتاعت ان خط اللو بريشر ازاي يروح عن طريق الريليف الى اللو بريشر ريليف فالف الى الكولر عشان يتبرد ويعمل تبريد للسيركت ديت عن طريق هذا الشاتل فالف. طب ما في هنا مشكلة صغيرة قوي، اللي هي الزيت بتاع التشارجنج وام. ما هو لقى لو بريشر ريليف فالف 5، ولاقي اللو بريشر ريليف فالف اللي هو رقم 6. ما يختار انهي بقى فيهم ويعدي منه؟ الاتنين زي بعض مش كده؟ قال لك برافو عليك، ملحوظة مية مية. عشان كده بنخلي بقى البلف رقم 6 ده، اللي هو الهاي بريشر او اللو بريشر برضو بتاع التشارجنج بامب، عشان الزيت اللي جاي من التشارجنج بامب ما يعديش فيه هو كمان. فنقوم نعمل ايه بقى؟ نخلي الفالف ده اعلى باتنين 3 بار عن الفالف رقم 5. يعني اذا كان ده هيبقى مظبوط على 15 بار مثلا، يبقى ده يبقى 17 18 بار، بحيث ان يعني البامب ما تستسهلش وتضطر تمشي في الدايرة وتروح لخط اللو بريشر وتطلع منه اللي هو ال 15. لكن لما الدايرة تقف وتبقى في وضع المور، يبقى على طول التشارجنج بامب ما تلاقيش غير السكة بتاعة اللو بريشر اللي هو رقم 6، وتطلع منه إلى آخرتها خالص. وبكده يبقى هي دي دايرة الهيدروستاتيك ترانسميشن يونت. أعتقد إحنا المرة دي يمكن أفضنا شوية، مش مجرد السؤال وإجابة زي التاني، لكن المرة دي بدأنا نفهم هيدروليك سيركت، ونفهم دايرة، ونفهم ليه حاطط كل الأجزاء بتاعة الدايرة في
أماكنها. بدل ما كنا نجيب الدايرة ونقعد نفصص ونشرح إيه، لا، بدأناها الأول من دايرة بسيطة، ثم بدأنا نحط المكونات من خلال مجموعة الأسئلة دي اللي حطيناها عشان تجاوب على تساؤلات تحللك بيها أزمات في الدائرة. وبعدين كده أنت بقى لما تشوف الدايرة بأي شكل ليها تقدر تستوعب هي بتشتغل إزاي وبتمشي إزاي. ماشي الحال. أتمنى بكده تكونوا يعني وصلت لكم المعلومة وتستمتعوا وتستفيدوا من هذه الموضوعات الخاصة بها. ولو في أي حد له أي تعليق أهلا وسهلا به في أي حاجة، وإن شاء الله نلتقي على خير في الفيديو اللي جاي. أشوفكم على خير. سلام عليكم.